السلام عليكم. نتمنى هاد الفيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد الفيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 2 من دوفوار سيرفيي نيميرو 1 بوغ لي طرون كومان سيونس. في لا فيديو اللي فاتت درت معكم لا كوريكسيون تاع هاد ليكزيرسيس 1 هذا، وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 3. وإلا بقى لي الوقت غنحاول نخدم معكم هاد لي زيكزيرسيس بجوج، هذا هذا. نرجعو دابا ليكزيرسيس 2. Donc l'exercice عطاونا soit A, B, C, D un parallélogramme. M et N sont les points définis par la question الأولانية. قالوا لنا construire une figure au point montrer ديك جوج تاع لي زيغاليتي. نبداو بلا كونستركسيون تاع الفيغور. دونك عطاونا شنو بعدا؟ عطاونا A, B, C, D un parallélogramme. دونك باش نكونستروي ان باراليلوغرام غناخد 3 بوين. مزيان، غناخد هاد 3 تاع لي بوين وغنحاول نكونستروي ان باراليلوغرام. دونك الباراليلوغرام تاعنا هو هذا. A B C D. مزيان، اشنو عطاونا؟ شنو هي البوان ام؟ الا رديتو البال عطاونا بي ام يتيكال شنو؟ يتيكال ان دومي اب. مزيان، اول حاجه غادي نمشي باش نكونستروي البوان ام غادي نمشي نكونستروي هاد الفيكتور هادي ا بي سور دو. معنى اخر غنمشي لهاد السيغمون ا بي وغنديفيزيها سور دو، وباش نديفيزيها سور دو اش غادي نمشي نكونستروي الميدياتريس تاع هاد السيغمون هادي. مزيان، دونك هاد الديسونس من هنا لهنا راه يتيكال هاد الديسونس من هنا لهنا. تبعو معايا مزيان عفاكم. دونك هاد الفيكتور هادي من هنا حتى لهنا، هاد الفيكتور هادي هي ان دومي اب. ولكن ردوا معايا البال شنو قالوا لنا هنا؟ قالوا لنا هاد الفيكتور هادي اللي هي بالاحمر اللي هي من هنا حتى لهنا غنمشيو نهزو هاد الفيكتور هادي هاهي. مزيان، وقالوا لنا هاد الفيكتور راه كتساوي بي ام. قالوا لنا بان هاد الفيكتور هادي كتساوي بي ام. دونك غنمشي نهز هاد الفيكتور هادي دابا. هاد ان دومي اب بي ها هي، ها هو لوريجين تاعها، ها هو ليكستريميتي تاعها. غندي لوريجين عند لوريجين. اشنو هو لوريجين تاع هاد الفيكتور هادي؟ هو بي. دونك غنهز هاد الفيكتور هادي وغنحولها لهنا، غندير ليها ترانسلاسيون. دونك فين كاينه دابا؟ فين كاينه البوان ام؟ البوان ام هي هاد. دابا الا لاحظتوا معايا بي ام راه ايتيكال هاد الفيكتور هادي، هاد ان دومي اب بي. علاش؟ لانهم عندهم ميم كاركتيرستيك، ميم سونس، ميم ديريكسيون، ميم نورم.
مزيان. شنو بقى ليا؟ بقى ليا الكونستروي البوان ان. شنو قالوا لنا تمايا؟ قالوا لنا بان ا ان يتيكالا 3 ا دي. ا ان يتيكالا 3 ا دي. باش نكونستروي 3 ا دي غنمشي نطول هاد الدروات هذا. وغادي ناخد 3 ا دي. دونك ها هي ا دي، ها هي 2 ا دي، ها هي 3 ا دي. دونك هاد الفيكتور هادي من هنا حتى لهنا هادي هي 3 ا دي. مزيان. وقالوا لي 3 ا دي دابا هاد الفيكتور هي انا هزيتها بالبيكار، هادي من هنا حتى لهنا هادي هي 3 ا دي. غنمشي لهاد الفيكتور هادي دابا، هادي هي هادي اللي هزانا هنا، ها هو لوريجين تاعها هو الاكستريميتي تاعها. غندي لوريجين عند لوريجين تاع هاد الفيكتور اللي هي ا، بمعنى اخر غادي نرجعها لبلاصتها. دونك فين غادي تكون البوان دي؟ دونك البوان ان ودي راه كاين هنا. مزيان. دونك هذا هو الكونستريكسيون تاع الفيكتور، هو هذا. مزيان. نمشي معكم دابا شنو قالوا لنا؟ بوي مونطري كو سي ام كتساوي داك العجب، سي ام كتساوي داك العجب الاخر. غنمشي نبدا بديك السي ام، نحاول نمونطري بان السي ام راه كتساوي هادشي كامل غير في لا كيسيون الاولانيه. نحاولوا نمونطريو بان السي ام يتيكالا شنو؟ 1 sur 2 ا بي موان بيس. يلا نبدا من هادي ونحاول نوصل لهادي. اون سي ام يتيكال، شوفوا معايا باش ندوز من سي لام غادي نمشي هنايا ندخل لبوان بي اون اوتيليزون لا غولاسيون دو شارل. دونك عطاتينا هي سي بي بلس بي ان. مزيان. لاحظوا معايا شنو هي بي ام. بي ام راه هي ان دومي ا بي. دونك ها هي سي بي. لاحظوا معايا هاد سي بي هادي الا بغيتي تقلب هاد الفيكتور، هاد الفيكتور الا بغيتي ترجع بي سي غتخرج واحد الموان. دونك هاد سي بي راه هي موان بي سي بلس وهاد بي ام راه عندنا في لي دوني هي ان دومي ا بي. دونك غتعطينا لا سوم اي كوميتاتيف ياك. دونك غتعطينا هاد ان دومي ا بي ها هي و موان بي سي ها هي. دونك انا انطلقت من هادي وصلت لهادي. مزيان. البارتي الثانيه شنو قالوا لنا عاوتاني مونطري؟ مونطرون كو بغينا نمونطريو بان لا فيكتور ولا لو فيكتور سي ان يتيكالا شنو؟ موا ا بي بلس 2 بي سي. من ميم ميثود غنبدا من هادي ونحاول نوصل لهادي. اون ا سي ان يتيكالا شنو؟ دابا بغيت ندوز من سي لان غادي نمشي ندخل لبوان دي اون اوتيليزون لا غولاسيون دو شارل. دونك عطاتينا هي سي دي بلس دي ان. لاحظوا معايا هذا راه باراليلوغرام، هذا ا بي سي راه باراليلوغرام. دونك الفيكتور سي دي غادي تكون هي بي ا. غير ردوا البال على فيكم خصكم تاخذوا ميم سونس. سي دي راه هي بي ا. دونك سي دي هي بي ا. علاش؟ لان هذا راه باراليلوغرام. دونك سي دي غتكون كتساوي هي بي ا. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. دي ان، هاد الدي ان هادي نقدر نمشي ندخل ا ولا نلاحظ من هنا شنو هي الدي ان. الدي ان راه هي جوج ا دي، هي جوج ا دي. لاحظوا معايا من دي لان تقدر تمشي هنايا تدخل ا او لا تلاحظ من هنا دي ان راه هي شنو هي من دي حتى الان راه هي جوج ا دي. دونك عطاتنا بلوس. غير عافاك خصك ترد البال، خصك ترد البال لميم سونس. دي ان ما هي الا 2 ا دي. مزيان. هاد بي ا ما هي الا موا ا بي. غيرت الفيكتور ولكن قلبت
قلبت ليكستريميتي مع لورجين خصك تخرج واحد الموا. عطاتينا موا ا بي بلس 2. لاحظوا معايا شنو هي ا دي. ا دي هذا راه باراليلوغرام، دونك غتكون ا دي ايكالا بي سي. دونك هذيك ا دي غادي نرومبلاسيها بي سي. علاش؟ لان هذاك راه باراليلوغرام. تقدر تكتب هادشي اللي قلت دابا. دونك هنا انطلقت من هادي وصلت لهادي. نقدر ندير هنا الور هادي تيكال هادي. مزيان، ما نضيعش الوقت، نمشي معكم لا كيسيون الثانيه. في لا كيسيون الثانيه قالوا لنا ديدوير كو لي بوين سي ام ولا لي بوين سي ام اي ان سون اليني. درنا ديدويزون كو سي ام اي ان مالهم سون اليني. مزيان، شنو غندير؟ غنمشي نرجع معكم واحد لا بروبريتي تاع الكور بالنسبه لهاد الدوفوار بي دي اف، وبالنسبه للكور تاع لو كالكول فيكتوريال دو لو بلان. غتلقاو هادشي في الديسكريبسيون ولا لي كومونتير. شوفوا معايا لا بروبريتي اش كتقول لنا. دابا راه رجعت معكم من الكور. دونك كتقول لنا بان لي بوين ا بي سي سون اليني فوقاش سي سورمون سي. اش كدير من هاد لي بوين؟ كتمشي تكونستروي جوج تاع لي فيكتور وكتحاول تمونطريهم بانهم راه سون كولينيير. دابا هنا قالوا لنا غير قالوا لنا غير اون ديدوير. دوك اش غندير؟ ها هما لي فيكتور. غير باش نمونطري بان هاد سي و ام و ان راه سون اليني، الا رديتو البال هاد لي فيكتور هادي راه متكونين من هاد لي بوين. بنا اخر الا لاحظتوا راه كتعاود سي. دونك الا مونطريت بان السي ام السي ان سون كولينيير، دونك كيفاش غيكونوا هاد لي بوين؟ غيكونوا اليني دابري ديك لا بروبريتي. يلا لاحظوا معايا، اول حاجه بعدا هاد لي فيكتور هادو خصهم يكونوا مكتوبين اون فونكسيون تاع ميم فيكتور. الا رديتي البال السي ام راها مكتوبه هنايا اون فونكسيون دو ا بي بي سي، وحتى هادي اون فونكسيون دو ا بي بي سي. يلا تبعوا معايا. اشنو غندير لهاد الموان باش يولي بلس 2؟ اشنو غندير لهاد الكويفيسيون اللي هو موانزه باش يولي بلس 2؟ انا اشنو غندير الموانزه؟ غنضربوه في شي نومبر ما عرفناش داك النومبر وغنلقى 2. هاد لو نومبر هذا غادي يكون هو موان 2. علاش؟ لان موان 2 في موان 1 غتعطينا 2. دوكا شنو غنديرو؟ دونك هاد السي ام هادي الا درنا لها الملتيبليكاسيون مع موان 2، دابا داك الور داك لو نومبر علاش كنقلبوه راه هو موان 2، حيت موان 2 في موان 1 غتعطينا 2. دونك غنمشي لهاد السي ام هادي غادي نملتيبليها في موان 2 وغادي نلقى سي ام. غندير هنا نيشان اون موان 2 سي ام. تقدر تمشي تعوض سي ام وغادي تديفلوبي بديك موان 2 غادي تلقاها راه هي سي ام. مزيان، دونك اش كتلاحظوا؟ بان السي ان راه كتساوي موان 2 سي ام. دونك اش ممكن نقول على لي فيكتور سي ام؟ دونك سي ام هاد لي فيكتور بجوج مالهم راه سون كولينيير. دونك دابري ديك لا بروبريتي، علاش ممكن نستعمل لا بروبريتي؟ لان فهاد لا بروبريتي فيها سي سولمون سي. الا كانوا اليني لي فيكتور غيكونوا كولينيير، ولا كانوا لي فيكتور كولينيير دونك لي بوا غيكونوا اليني. دونك دابري ديك لا بروبريتي بار سويت، هاد بار سويت هادي غنستعمل فيها ديك لا بروبريتي اللي عندكم تما في الكور. اش غنقول؟ بان سي ام اي ان مالهم سون اليني. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. بالنسبه للكور ردوا البال الكور عافاكم. واخا هذا هو الكور راه درت فيه هاد لي زيكزيرسيس هادو. رجعوا لاشين راه هاد لي زيكزيرسيس كاملين درت ليهم الكوريكسيون. مزيان، نمشيو لا كيسيون 3.
La question 3 قالوا لنا soit E le milieu du segment DN et F un point tel que AB égale à BF. قالوا لنا construire les points E et F. Donc غنرجع لهاد الكونستركسيون اللي درت هنا. دونك بالنسبه لا كيسيون A انا غنديرها هنا. غنرجع الفيغور اللي فيه تكونستروينا. شنو قالوا لنا تما؟ شنو هي او؟ هي الميليو تاع دي ان. الا ديتو البال الميليو قبيله راه خديت 3 ا دي. دونك هاد الديستونس هادي من هنا حتى لهنا راها تساوي مع هادي. دونك شنو هو الميليو تاع دي ان؟ هو شنو هو البوان او. دونك هاد البوان هادي هي او. مزيان. بعدا لاحظوا من هنايا واش كيبانوا اشنو مونطرينا في لا كيسيون 2؟ مونطرينا بان سي و ام و ان راه سونطاليني. من هنايا من الكونستركسيون راه كيبانوا بانهم سونطاليني. واش كيبانوا لكم ولا لا؟ راه سونطاليني دوك لي بوين هاد لي 3 بوين ان و سي و ان. مزيان. انا كونستروينا او بقات لنا اف. شنو هي اف؟ قالوا لنا بان اف اشنو كتفيريفي ديك اف؟ عطاونا بي اف. ها هي بي اف اتيكال شنو؟ اتيكال ا بي. اشنو كتعني هاد؟ بي واخ فين هي ا بي؟ هي هادي ا بي. مزيان. ها هي ابي. هذا ابي ها هو لوريجين تاعها، ها هو ليكستريميتي تاعها. شنو قالوا لنا؟ بان ابي شنو درت دابا؟ مشيت كونسترويت هاد. ها هي. مزيان. شنو قالوا لنا؟ بان ابي اتيكال بي اف. دابا هذا ابي فين هو لوريجين؟ هو هذا. وفين هو ليكستريميتي؟ هو هذا. غندي لوريجين عند لوريجين، ولكن ما خصهمش يكونوا لي موا. دابا غندي هاد لوريجين اللي هو هاد لوريجين هذا غندي عند بي. معنى اخر غنهز هاد الفيكتور هادي وغندير لها ترانسلاسيون لهنا. دونك هاد البوين هادي هي البوين اف. بمعنى اخر شنو كتعني هاد الكتابه هادي؟ هادي كتعني بان بي هو لو ميليو دو سيغمون. اش من سيغمون؟ ا اف. هاد الكتابه هادي اش كتعني؟ كتعني بان بي راه هي الميليو تاع ا اف. مزيان. حنا درنا دابا لا كيسيون الاولانيه. نمشي معكم دابا لا كيسيون بي. ندير هنا فواغ لا فيغور. précédent. La question B. قالوا لنا montre que CF est égal à moins AD plus AB. مزيان. Montrons que le vecteur CF est égal à moins AD plus AB. نمشي نبدا من هنا نوصل لهاد. قلنا CF. شوفوا معايا بغيت ندوز من سي لاف غادي ندخل بي. عطاتينا هي سي بي دابري شال ياك سي بي بلس بي اف. لاحظوا معايا هاد سي بي راه هي دي ا حيت هذاك باغاليلوغرام. وردوا معايا البال بان بي اف راه هي ا بي. دونك بلس ا بي. هنايا هاد دي ا راه هي الا بغيت نقلب لوريجين مع الاكستريميتي راه هي موا اد بلس ا بي. هادشي هو اللي قالوا لنا نمونطري.
مونطرون كو في البارتي الثانيه قالوا لنا نمونطريو بان لو فيكتور سي او يتيكال ا موان ا بي بلس اد. قلنا راه تقدر تبدا من هنا وتوصل لهنا. ديما ملي تبغي تمونطري شي ايغاليتي تقدر تبدا من هادي وتبقى غادي توصل لهادي، ولا تبدا من هادي شوف انت اللي عجبك، ولا شوف اللي جاتك ساهله. سي او شوفوا معايا، بغيت ندوز من سي ل او غندخل لبوان دي دابري شارل. دوك عطاتينا هي سي دي بلس دي او. انا فين باغي نوصل؟ باغي نوصل لموا ا بي بلس ا دي. لاحظوا معايا شنو هي السي دي. السي دي راه هي بي ا، علاش؟ لان داك باراليلوغرام. ردوا البال، السي دي هي بي ا، خصني ناخذ ميم سونس في دوك لي فيكتور. وشنو هي دي او؟ لاحظوا معايا بان او راه هي الميليو تاع دي ان. من هاد الكونستريكسيون لاحظوا معايا دي او راه هي ا دي، بلا ما نكثر في الهضره، بلس ا دي. دونك هنا وصلت ل ا دي. لاحظوا معايا هاد بي ا راه هي موان ا بي. مزيان. تقدر هنايا تمشي تمونطري نتايا بان هادي راه سونتيغو، ماشي تمونطري بان دي او راه هي ا دي. تقدر تمشي تما تدخل هنايا، تدخل ا عطاتك هي دي ا بلس ا او. مزيان. قالوا لنا في لا كيسيون سي la question C, on déduire que C est le milieu du segment EF. Montrons que C est le milieu du segment EF. معنى اخرى شنو خصني نمونطري هنايا؟ سيتادير هاد سيتادير زعما شنو خصني نمونطري؟ باش نقول بان سي هي الميليو تاع او اف دابري لا ديفينيسيون تاع الميليو، خصني نمونطري بان سي او بلس سي اف ايتيكالا لو فيكتور نول. الا مونطريت هادي هي لا ديفينيسيون تاع سي اي ميليو دو سيغمون او اف. دونك عندي سي او عندي سي اف، غنمشي ندير لا سوم، خصني نلقى الفيكتور نول. علاش؟ لان قالوا لي هنا مونطري كو. قلنا الا مونطريت هادي صافي راه غنقولوا بان سي هو الميليو تاع او اف. قلنا سي او بلس سي اف، غنرومبلاسي كل فيكتور بداكشي اللي كتساوي. راه مونطريت هادو. دونك سي او شنو هي سي او؟ هي موان ا بي بلس ا دي. وشنو هي سي اف؟ هي موان ا دي بلس ا بي. هنا عندي ا بي موان ا بي هي فيكتور نول، وعندي هنا ا دي موان ا دي هي بلس فيكتور نول. فيكتور نول بلس فيكتور نول هي راه فيكتور نول. الوغ شنو مونطريت هادي؟ دونك اش غنقول؟ دونك انا مونطريت بان لا سوم ايكال فيكتور نول. معنى اخر دابري لا ديفينيسيون غنقول بان سي اي لو ميليو تاع او اف. دونك سي اي لو ميليو دو سيغمون او اف. وهذا الشيء راه كيبان من لا فيغور. لاحظوا معايا هنايا واش كيبان بان السي اشنو مونطرينا دابا؟ مونطرينا بان السي هو الميليو تاع او اف. من اخر غتكون هاد لا ديستونس هادي تيكال هادي. مزيان. وهنايا شنو استعملت معكم؟ هنايا راه استعملت معكم لا ديفينيسيون تاع الميليو. ها هي في الكور كنقولوا بان شي بوين راه هي الميليو تاع شي سيغمون الا كانت اي ا بلس اي بي تيكال الفيكتور نول. معنى اخر خصنا نمونطرينا بان سي او بلس سي اف ايكال فيكتور نول. استعملت معكم غير لا ديفينيسيون. تقدر الا ما بغيتيش تستعمل لا ديفينيسيون تستعمل هاد لا بروبريتي هادي. قراو لا بروبريتي شنو فيها، وقف الفيديو وحاول تقرا لا بروبريتي، استعمل اللي يعجبك.
مزيان. نمشي معكم دابا لا كيسيون 4. في لا كيسيون 4 قالوا لنا مونطري كو la droite EF et la droite DP sont parallèles. Montrons que la droite EF ديما ملي كنديروا لي بارونتيز راه كنقصدوا لا droite et la droite DP مالهم sont parallèles. غنمشي نرجع معكم لواحد لا بروبريتي تاع الكور. شوفوا هاد لا بروبريتي اش كتقول لنا. هاد لا بروبريتي اش كتقول لنا؟ هاد لا بروبريتي الا بغيتي تمونطري بان دو دروات راه سون باراليل il suffit باش تمونطري بان غتمشي لهاد او اف غتكونستروي واحد الفيكتور. يقدر نلقاو هنا الفيكتور لو فيكتور او اف وهنا غنكونسترويو الفيكتور دي بي باش تمونطري بان هادو راه سون باراليل. اش كتقول لنا ديك لا بروبريتي؟ il suffit باش تمونطري بان لو فيكتور او اف مع لو فيكتور دي بي راه سون كولينيير. وشنو هي لا ديفينيسيون تاع سون كولينيير؟ ها هي هنايا. خصك تمونطري بان وحده فيهم كتساوي الاخرى في شي نومبر ريال. سيتادير شنو خصني نمونطري هنايا باش نقول بان او اف سون باراليل؟ il suffit باش نمونطري بان EF et DB مالهم sont collinéaires. إلا مونطريت بأن E et F sont collinéaires صافي راه غنقول بأن هادو راه sont parallèles d'après ديك لا propriété. مزيان. هنايا باش نجاوب لاحظوا معايا. اون كونسيدير غنخدم هنا على واحد التريونغل من هاد الفيغور هذا. اون كونسيدير لو تريونغل غادي نخدم على تريونغل ا اف او. مزيان. لاحظوا معايا اش ممكن نقول على دي بارابور ا سيغمون ا او. اون شنو اون دي. شنو واش ممكن نقول على دي؟ راه هو الميليو تاع اي لو ميليو دو سيغمون ا او. مزيان. وشنو عطاونا هنايا؟ عطاونا بان بي اف ها هي. اش ممكن نقول على بي؟ عطاونا هادي وهادي نقدروا نقولوا بان بي هو الميليو تاع ا اف. اي بي شنو هو بي؟ اي لو ميليو دو سيغمون اش من سيغمون ا اف. دونك عندي هنا واحد التريونغل ا اف او. عندي دي هي الميليو تاع هادي حيت هاد لي ديسونس بحال بحال. وعندي بان بي راه هي الميليو تاع ا اف. مزيان. غنمشي معاكم لهاد لا بروبريتي درناها في الكور. هاد لا بروبريتي سميتها لا بروبريتي دي ميليو دو دو كوتي دان تريونغل. اش كتقول لنا هاد لا بروبريتي؟ الا كانت اي هي الميليو تاع ا بي. دابا انا راه عندي دي هي الميليو تاع ا اف. والا كانت عندي عاوتاني اي عندي هنا الكونجونكسيون اي يكون جي هو الميليو تاع سي. دابا راه عندي هنا بلاصه جي انا عندي هنايا عندي بي هي الميليو تاع اف. مزيان. دونك اش كتقول لي ديك لا بروبريتي؟ بان هذه الفيكتور هذه اش كتقول لي لا بروبريتي؟
بان هاد الفيكتور دي بي غتكون كتساوي هي النص تاع هاد الفيكتور، غير خصك تاخد عافاك ميم سونس. دونك دابري ديك لا بروبريتي تاع دي ميليو دو دو كوتي دان تريونغل، هاد دي بي غتكون كتساوي هي النص من هادي، ولا هادي غتكون كتساوي دوه من هادي، غير خصك تاخد ميم سونس. دونك غنكتب هنايا دونك d'après la propriété du milieu de deux côtés d'un triangle ou du triangle. شنو هو التريونغل اش خدامين في هاد الحاله؟ هي اف او. قلنا شنو دابري هاد لا بروبريتي هادي نقدر نقول بان دي بي يتيكال شنو النص تاع شنو خصك تاخد ميم سونس او اف، وإلا ما بغيتيش تاخد ميم سونس خصك تزيد مواهنه ولا تزيد المواهنه. دونك ولا الور دونك من هنايا اش ممكن نقول على هاد لي فيكتور هادو؟ عندي وحده فيهم كتساوي الاخرى في شي نومبر، دونك غنقول عليهم بان راه سون كولينيير. دونك دي بي اي او اف سون شنو سون كولينيير. مزيان. دونك الا كانوا هادو سون كولينيير دابري ديك لا بروبريتي اللي كاينين تمايا، اش غنقول على لي دروات او اف و دي بي؟ سون باراليل. بار سويت هاد بار سويت شنو ابليكيت فيها؟ ابليكيت فيها هاد لا بروبريتي هادي، غنقول بان او اف مع دي بي مالهم راه سون باراليل. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم هاد ليكزيرسيس هذا فيه البروجيكسيون، وفي لي فيديوهات الجايه ان شاء الله الا بقى لي الوقت غنحاول نخدم معكم بهاد لي زيكزيرسيس بجوج. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.